عسلامة، مرحبا بكم في قناتكم لمسات لينوشة. توحشتكم برشا، واليوم حبيت ن partager معكم فكرتي لل lunch box. donc بديت اول حاجة انا حضرتها من الليل، donc حضرت الفطور متاع وسط النهار. donc هوني انا نقترح عليكم كسكسي بالدجاج. هوني حطيت الكسكسي، حطيت السقا وخلطته في وسط ال récipient، حطيت الدجاج، شوية حمص وفلفل وبطاطا. البطاطا حمرتها، طيبتها مع الكسكسي، اما حمرتها à côté. هوني حطيت في ال partie نتاع ال compartiment الثاني، حطيت فيه الغلة المتوفره. بالنسبة لي انا كان متوفر العنب. وهوني عملت هكا ramequin صغير بكعبتين عظم هكا هاو، عملت طاجين هكا صغرون، حطيت منه يعني هكايا في الفطور نتاعها quoi. وهوني حضرت ال panier نتاع فطور نصف النهار. bien sûr ما ننساوش المغرفه. حطيت الفطور نتاعها، دبوزة الماء اكيد تحاولوا ما تنساوهاش، وهكا يكون الفطور نتاع نصف النهار حضر. بالنسبة لفطور الصباح، الحقيقة قمت حضرته الصباح. donc اقترحت في ال compartiment الاول gaufres. بالنسبة لل gaufres تنخلي لكم الرابط نتاع الوصفة في صندوق الوصف. عملت عليها شوكولاتة، شوكولاتة ذوبتها juste بشوية زيت وحليب، وعملت رشة سكر محور. وعندي الحقيقة fraises congelées، خذيت كعبة هكا حليتها، خليتها تتحل شوية وقصيتها وزينت بها من فوق. حطيت كعيبة دقلة. بالنسبة اللي تبعوا فيا راوني ديما نحب الدقلة، donc نحط الدقلة خاطر هكا تقنع وكل شيء. حطيت شوية فقوس وقصيتوها كيما قاعدين تراو. وهوني عندي pain de mie، donc خبز قمح كامل. بالنسبة لل pain de mie هكا حطيتهم فوق بعضهم باش كي نحط الزيت، كي تعدى الزيت donc يمصوا معناها اللي تحتها، ال tranche نتاع ال pain de mie اللي تحتها. هوني حطيت غرفتين زيت، وانا اخترت اني نعمل مع الزيت جبن. نجموا تعملوا اي حاجة تحبوا عليها نتوما. هوني خذيت الجبن المثلثات متاعنا، عملته معناها على الخبز وعملت رشه جلجلين، ومن بعد حطيت القطعة الثانية متاع ال pain de mie. وكنت تنجموا تعملوها هكايا، تنجموا تعملوها كيما تحبوا نتوما، اما انا اخترت نزينها هكا باش نشرها على الماكلة هذيك. شوية colorant، الحقيقة شوية بالكل معناها، دوب ما حليته بالماء. خذيت عندي القطعة هذيك وكيما تراو نغطس هكايا هو كيما قاعدين تراو juste هكا في القاع نتاع ال récipient معناها. كيما قاعدين تراو نقص هكايا وننزل بالفوقانيه باش تطبع، و en même temps القطعتين نتاع التوست يلصقوا في بعضهم. كيما قاعدين تراو الشكل اللي جاي محلاه، هكيكا صغيراتنا يشرهوا على الماكلة وهكا ويحبوا ياكلوا. Donc وصلت بنفس الطريقة حتى لين كملت التوست اللي عندي. وهذوما كعبة التوست حطيتهم في ال lunch box نتاعي، وهكيكا نكون كملت حضرت لها فطور الصباح نتاعها. اخترت اني نعطيها معاه الدناو. ان شاء الله بقدرة ربي تو نعملوا مع بعضنا دناو fait maison. كعيبة ياغورت. وهكا نكون كملت تحضيرات متاع ال lunch box متاع اليوم، متاع فطور الصباح ونصف نهار. كان هذا اقتراحي لليوم. نستنى اقتراحاتكم انتم زاده، وان شاء الله تكون عجبتكم الدبارة متاع اليوم، وان شاء الله نهاركم زين. بسلامة.